السلام عليكم ورحمة الله. أيها الكرام، كان المخطط ضمن السلسلة أن نتكلم اليوم عن معاملة المسلم لغير المسلم لنرى كمال الشريعة في ذلك. لكن رأيت أن نعود مع بعضنا لمسألة أعمق، إذا فهمناها حل الكثير من المشاكل الفكرية لدينا، ألا وهي المركزية في حياة المسلم. هل هي للخالق تعالى أم للإنسان؟ كيف يعني المركزية؟ يعني الله هو الذي يعطي القيمة للأشياء. قيمة الإنسان يكتسبها بحسب قيمته عند الله، قيمة المبادئ بحسب قيمتها عند الله. الشيء المقدس والمبدأ المقدس هو ما يجعله الله مقدسا. الجاهلية المعاصرة تقوم ظاهريا على مركزية الإنسان، وواقعا على أهواء الإنسان وشهواته. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه؟ وخد بالك، هذا التأليه للهوى تسرب لكثير من المسلمين بشكل كبير كما سنرى، فالموضوع يهمك ويهمني ويهمنا جميعا. مركزية الإنسان تعني نزع القداسة عن الله وإعطائها للإنسان، بحيث أن قيمة الأشياء تحدد بحسب موقعها من الإنسان. فإذا اخترعت ما يرفه الإنسان فأنت ذو قيمة، إذا اكتشفت علاجا للإنسان فأنت ذو قيمة عظيمة بغض النظر عن مكانتك عند الله. ولا ينزل من قيمتك أن تكفر بالله. ما يحقق رغبات الإنسان فهو صحيح، ومن حقوقه والقانون يحميه ويشرعنه. لما يكون الإنسان هو المركز، يعني أن أي معتقد إنما يستمد قيمته من كونه فكرة يؤمن بها بعض الناس، وتزيد قيمتها بحسب عدد المؤمنين بها مهما كانت سخيفة في ذاتها. فإن لم يقتنع بها أحد فلا قيمة لها مهما كانت عظيمة في ذاتها. وبهذا المعيار يصبح الرسل عليهم الصلاة والسلام لا ميزة لهم في ظل مركزية الإنسان. ولو كانوا بيننا اليوم فإن مركزية الإنسان تعني أن ما معهم من وحي من خالق الإنسان لا يميزهم، بل أن الواحد منهم بما معه من وحي رباني فإنما يمثل رأيا من الآراء يستوي مع رأي أفجر الناس وأكثرهم. بل في مركزية الإنسان الخالق نفسه يقدس فقط إذا قدسه الإنسان، بينما الإسلام يقوم على مركزية الخالق سبحانه. يعني الفعل المعين أو المبدأ المعين حق إذا أحقه الله، وباطل إذا أبطله الله. والناس يكتسبون قيمتهم من العبودية لله ويفقدون قيمتهم بالكفر بالله. يفقدون قيمتهم، هل يعني ذلك أنه لا تعود لهم أي حقوق ويستباحون؟ لا، بل يعني أن الخالق الذي له المركزية هو الذي يحدد ما لهم وما عليهم. في الإسلام إذا كنت أعمل لصالح الإنسان فإن ذلك يعلي قيمتي عند خالق الإنسان، بشرط أن أكون مؤمنا به محتسبا الأجر عنده سبحانه. لاحظ أنه في مركزية الإنسان المقدس يفقد قيمته إذا كفر الإنسان به، بينما في الإسلام الإنسان يفقد قيمته إذا كفر بالمقدس. وهذا الواضح جدا أنه يجب أن يكون. قال الله تعالى: ألا له الخلق والأمر. كما أنه هو تعالى الذي خلق، فله سبحانه أن يأمر وينهى ويحكم على الأشياء حق وباطل، صواب وخطأ، ذات قيمة وعديمة القيمة. وأنا لما أقول عن نفسي مسلم يعني أسلم وأقر وأعترف بأن المركزية للخالق. تلمس هذا المعنى في قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. إيماني بالله يعني بشكل تلقائي أن المركزية له تعالى، وأن هذه المركزية هي في المحصلة لمصلحة الإنسان. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير؟ خالق الإنسان هو سبحانه أعلم بما هو خير للإنسان وما هو شر له. والله عليم حكيم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. الآيات التي تبين أسماء الله وصفاته توضح حتمية أن تكون المركزية له سبحانه، وأن هذا في صالح الإنسان. طيب، ما علاقة هذا كله بسلسلة كن عزيزا بإسلامك وبهذه المحطة من تعامل المسلم مع غيره؟ موضوع المركزية هذا له علاقة بكل شيء في حياة المسلم، وعلاقته بهذا الموضوع تحديدا أني أتبع أوامر ربي في النظرة إلى نفسي وإلى الناس من حولي والتعامل معهم. بينما إذا لم يكن هذا واضحا عندك
وكنت متأثرا بمركزية الإنسان فستكون معاييرك مضروبة، وبالتالي لما آتي لك بأحكام الله في النظرة للإيمان والكفر والمؤمن والكافر والعلاقة بينهما فقد تجد نفسك ترفض حكم الله، لأنك لا تستخدم أحكام الله كمسطرة هي حق مطلق تقيس به الأمور، بل تحاكمها إلى مسطرة عوجاء أصبحت مدمجة في نفسك built in كما يقال، ألا وهي مسطرة مركزية الإنسان، لأنك تتعامل مع الدين كشيء ثانوي مثل عرقية الإنسان وشكله ولونه. أصحاب مركزية الإنسان يتعاملون مع الله على أنه فكرة في عقل الإنسان، على هامش الإنسان حاشاه سبحانه، وبالتالي يرفضون أن يكون الله هو الذي يعطي القيمة للإنسان، ويرفضون أن يستمد الإنسان قيمته من العبودية لله، وأن يحط من قدر الإنسان إن كفر بالله. إذا تأثرت بهذه النظرة فإنك لن تجد لنفسك ميزة بإيمانك بالله، وبالتالي يفقد الإيمان قيمته في حسك، ويصبح معيارك في التعامل بين الناس هو كيف يحقق المجتمع الإنساني رغباته الدنيوية دون أي اعتبار لمهمة العبودية لله والتي لأجلها خلقوا، ودون أي اعتبار لمصيرهم في الآخرة. وكلما أردت أن أقنعك بحكم شرعي فعلي أن أغريك بالمنافع الدنيوية المباشرة له، أو آتيك بالحلول البديلة ضمن مركزية الإنسان. وحتى لو اعترفت بالقيم والأخلاق والشعائر التعبدية فإنما تعترف بما يحقق منها راحة المجتمع الإنساني على الأرض في نظرك، وليس على سبيل الخضوع للخالق وجعل المركزية له سبحانه. فحتى الدين والقيم والأخلاق تكتسب عندك قيمتها من مركزية الإنسان، مثل أن تؤمن بالحجاب كحق من حقوق الإنسان التي تختاره لكونه حرية شخصية، وليس لأنه أمر رباني على المسلمين التسليم له. وبالتالي تصبح هذه القيم والعبادات بهذا التعريف جزءا من تأليه أهواء الإنسان، يعني يأخذ الإنسان من الأخلاق والعبادات ما يظن أنه يحقق سعادته واختياراته الشخصية، لا على سبيل الخضوع لله تعالى. طيب، لماذا هذه المصطلحات مركزية الخالق ومركزية الإنسان؟ قل طاعة الله ومعصية الله وخلاص. لا، هناك بعد أخطر بكثير. الإنسان المسلم كان لما يعصي الله يعلم ويقر أنه يعصي وأنه يتبع الشهوات، أو إذا كان مبتدعا أو حتى مكابرا فإنه يدعي أن معصيته طاعة لله، فهو في هذا كله مقر بمركزية الخالق. بينما في مركزية الإنسان قد تصبح المعصية صوابا وحقا من حقوق الإنسان. وانظر على سبيل المثال دفاع بعض المنتسبين للإسلام عما يسمونه حقوق الشواذ. هناك خطأ كبير جدا يمارسه المتصدرون للدعوة أحيانا حين يأتون لخطاب الإنسان المنتسب للإسلام ولكن المتأثر بمركزية الإنسان، ألا وهو أنهم يطبطبون على هذه المركزية المشوهة، فيأتون له بالآيات والأحاديث ومواقف السيرة والتاريخ التي تعجبه وتؤكد على مكانة الإنسان في الإسلام، ويخفون عنه تلك التي سيرفضها حين يحاكمها لهذه المسطرة العوجاء، مسطرة مركزية الإنسان. هذا خطأ كبير. فالنصوص التي تفرق بين الناس على أساس الدين الذي اختاروه لأنفسهم وتعطيهم القيمة وتنزعهم منها بحسب عبوديتهم لله وكفرهم به أكثر من أن تغطى أو تتجاوز، بل وهذا التفريق حاضر جدا وبقوة في القرآن والسنة. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، قد يعجبكم بماله بجماله بذكائه بقوته بحسن تعامله بنفعه للناس جزئيا في دنياهم، لكن ما مشكلته؟ يتم الله الآية: أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون المعيار الصحيح في تقييم الأشخاص وتقييم كل شيء، والمركزية الصحيحة، وأن حياتهم على هذه الأرض ليست نهاية المطاف. فدورنا إخواني ليس أن نطبطب على المركزية المشوهة ولا أن نأتي لك بنصوص تعجبك ونخفي أخرى، وإنما أن نصحح المركزية لتتمكن من رؤية جماليات الشريعة في كل حكم من أحكامها. ولاحظ
كيف تتكرس مركزية الإنسان في هذا العالم الرقمي من خلال مقارنات مواقع التواصل. مثلا فلان عنده 1,000,000 متابع، المنشور الفلاني حاز على 10,000 إعجاب، الفيديو الفلاني حاز على 1,000,000 مشاهدة، كأن قيمة الإنسان مستمدة من عدد متابعيه، وقيمة الأفكار مستمدة من عدد المعجبين بها، بدل ما يكون معيار قبول الكلام ورفضه موافقته للحق، وبدل ما تكون قيمة الإنسان بحسب اقترابه أو ابتعاده عن الحق. هذه المركزية لا يسلم منها حتى كثير ممن هم في منصب التوجيه والدعوة، بحيث يصبح تقييم الناس لكلامهم هو محركهم في انتقاء المواضيع وما يقال فيها، فيصبح الداعية تابعا في صورة متبوع. هنا ستثور أسئلة كثيرة. هل لما نسلم بأن المركزية للخالق فهذا يعني أننا نتنازل عن مصلحة الإنسان لأجل الله؟ ألن يؤدي القول بمركزية الخالق إلى ظلم الإنسان للإنسان باسم الدين، لما كل واحد يقول أنا أطيع الخالق في تعاملي معكم والخالق يأمرني بأن أفعل كذا وكذا معكم؟ أليس الحل في تنحية الدين جانبا في تعاملاتنا؟ هل نجحت مركزية الإنسان في جعل المركزية للإنسان بالفعل، أم بماذا انتهى المطاف؟ ما المعايير التي تنبثق عن مركزية الخالق في مقابل المعايير المنبثقة عن مركزية الإنسان؟ كيف كرس الخطاب الحركي المنتسب للعمل الإسلامي أحيانا مركزية الإنسان وهو لا يشعر؟ ليس فقط طبطب على هذه المركزية بل كرسها وزادها في النفوس. سنجيب عن هذه التساؤلات في الحلقة القادمة بإذن الله، فحلقتنا اليوم كانت لتوضيح مفهوم المركزية، ونلقاكم بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله.